البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. الفيديو تاع اليوم نقعدوا في سلسلة رمضان les mélange ات العيد. هاد الخطرة راني رايحة نعاود لكم هاد ال mélange اللي دار حاله وكان ناجح. وشنو؟ تبعوني مليح. هذا اللون الاشقر الكريمي شافين له، شافوه في الفيديوهات السابقه، كان على درجه تكون يعني orange، voilà la racine هابطة اخرج لون. كي يكون على شعر طبيعي يخرج لون، كي يكون على شعر مسبوغ بالغوامق ما يخرج لكش. فهمتوني علاش كي ندير لكم mélange؟ ماشي علوم دقيقة كامل يخرج لكم كيف كيف، لا لا. اذا عندك les mèches قدم وعندك la racine هابطة يجوك شغل balayage، la racine تكلاغسالك شوية و les mèches يخرج لك بزاف شباب، صحيتو. اذا عندك شعرك طبيعي كي تجي تصبغيه تبعدي شوية على la racine، mais وشنو يخرج لك كيما هكذا ولا شوية اغمق، كل وحده والدرجة تاع شعرها. اذا شعرتك مصبوغه بالغوامق البنات ما يخرج لكش كامل، على الاقل تروحي ديري بالغوامق. واش معناتها؟ بال châtain foncé، بال marron chocolat، حاجة غامقه، ماشي noir corbeau، هذاك ما يخرج لكش ابدا. واذا عجبك هذا اللون قلت لك راكي صبغة بال châtain، châtain foncé، châtain clair، marron chocolat، marron glacé، هادو ما الالوان ما يخرجلكش فوقهم، ما حاش يبان اللون. واش تروحي ديري؟ روحي ديري ال gommage، اكتبي شامبو امريكا ولا gommage في chaîne YouTube تاعي في ال recherche تخرج لك الطريقه. من بعد تك تروحي تستعملي هذا ال mélange. ال mélange واش لازم يكون عندك؟ لازم يكون عندك اشقر كريمي، الرقم تاعو في la marque بيبي روز، تلقاوها غير في بيبي روز، هذا هو المشكل، 9.31، voilà 9.31 ب la marque بيبي روز. و la marque بيبي روز تاني عندها الرقم السحري باش ما يخرجلكش اللون على برتقالي. لازم البنات، surtout الا حبيتي تكلارسي la base تاعك، اللي هو 12.111. لازم تدي tube كامل من الاشقر الكريمي وربع من 12.111. هكذا البنات خلطيهم مع oxydant 30 volumes فوق la base تاعك. الا عندك les mèches تقدري تستعملي 20 volumes، نفس الكمية تاع الصبيغه تقابلها نفس الكمية تاع ال oxydant. وزدت معاهم البوتوكس تاع la marque زينيكس. كيما انا استعملت كمية كبيرة من صبيغه، استعملت sachet complet تاع بوتوكس تاع زينيكس، ماركة تركيه، راهو رايح يرطب لك شعرك. شتو كي تروحي تصبغي شعرك باش تحميها زيديه مع الصبيغه، راك رايحة تحمي الشعرة ديالك باش ما تنشفلكش. بزاف بزاف هايل هذاك البوتوكس زينكس، تلقاوه 30,000، بالك حتى لي اقل عند les cosmétiques. voilà، اذا شعرك طبيعي يقدر يخرج لك هكذا ولا افتح شوية ولا اغمق، كل وحده وشعرها. اذا عندك les mèches ولا بالياج قدم ولا يخرج لك افتح من هكذا. voilà الوقت خلو 35 دقيقة، mais لي شعرها طبيعي خليهم من 45 دقيقة حتى لساعه، وتبعدي على la racine، يعني مور ما تجوز نص ساعة باش تقيسي la racine. voilà، يعني شتوك شغل الصبيغه ماشي سهله، كل وحده وشعرها، اللي عندها الشيب ماشي كيف كيف، اللي ما عندهاش ماشي كيف كيف، باش تعرفوا باش تفهموا. اللي عندها الشيب لازم 20 volumes ال oxydant وتخلوه ساعة ولا 45، يعني من 45 دقيقة حتى لساعه، وزيدوا معاه هذا ال mélange رقم 8، نقولوا 20 غرام مع ال mélange تاعكم باش تضمنوا يتغطى لكم الشيب. voilà، اني مديت لكم كامل المعلومات. اللي مبتدئة تجيها صعيبة وتتلف لك عاودي شوفي الفيديو بالعقل، راك رايحة تفهمي. ما تنساوش تخلوا لي j'aime، commentaire، والى فيديو اخر، والسلام عليكم.